عتقني. والزبير. واجوعي. وتصنت ليا. هاني. راه فاميلتا قال لك اسيدي في راسها شي، شنو هو؟ لا اعلم. واش فراسها؟ فراسها راه الزبير غيتزوج حليمه. الله يهديك، الله يهديك الزبير، راه ما قالت لك اسيدي الدريه كتفيق في النساسه ديال الليل وتبدا تدويها بوحديها وتغوت، تدخل الكوزينه تبدا تدقدق في الماعن حتى تيربطوها، لا تمشي تقتل شي حد. سيدي ماشي مشكل، ومن الحب ما قتل. وانت راه انت اللي غادي تقتلني. تصنت ليا. هاني. تصنت، شوف الزبير، انا غنجيك من الاخر. أيه. غنجيك من الاخر، في قلبي شي حاجه سايره تضر فيا وتطلع وتهبط، راه ما بغيتش غدا ولا بعد غدا تقول لي جمعي الخبر كانت في راسك وما قلتيش ليا. وجوعي طلقني الله يرحم لك الوالده، بغيت نزيد القهوه عندي غرض. ليما؟ ماله؟ انت راه مازال كتبغي في شعيب، رانا انت سيدي كتزوج بيك عاد ضد فيه باش تفقسو وتطعمو. سيدي ماشي مشكل تاتا. شنو هو؟ حليمه باقي كتبغي بوشعيب وتبقى.